ليش بنصح الناس تلعب solo squad او duo squad؟ بهذا الفيديو رح احكي عن ال solo squad، بالفيديو الجاي رح احكي عن ال duo squad. اول شي بال solo squad، خريطة ارانجل هي لألك بس. رح تقلي كيف يعني لألي بس؟ رح اقول لك ليش. اول شي ما في حدا عم يتحكم فيك، ما في حدا عم يعيط عليك انه بش او تعا شيلني او متت من وراك الى اخره. وغير كل هدول انت بتكون سيد نفسك. رح ترجع تقلي كيف يعني سيد نفسي؟ رح تعرف تاخد cover مزبوط على الخصم، رح تعرف ايمتى تبش، رح تعرف تركز اكتر، رح تحس انه كل الكلات هن لألك بس، ما في حدا معك بال team عم يطمع بالكلات وعم تموتوا من وراه. كيف بتموتوا من وراه؟ لما يطمع بالكلات ويبش بش غلط وال team تبعك ينسحب لعند خصمك وتموتوا وتطلع خلقكم على بعض وتسبوا بعض وتعيطوا على بعض. يعني الفكرة اللي بدي اوصلها بال team الكامل، ما في شباب بتحسوا في غيرة بال team، غيرة من شخص واحد، حدا تاني معه بال team جايب كلات اكتر منه فبده يبش ويورجي انه هو البطل ويجيب الكلات كلها، وهذا الشيء غلط كتير. يعني في كتير ناس مثلا اعتبر انا ما جبت كلات هال game مثلا، ورفيقي جاب كلات اكتر مني بكتير، يمكن ال game الجاي هو ما يجيب كلات انا جيب. انتو هيك احسبوها، ما تحسبوها كانه خلص بدنا نبش ونجيب الكلات كلها ونعمل غيرة على بعضنا، لا هيك غلط. وطبعا ما حكينا اذا هسا في بنت معكم بال team، اذا في بنت معكم بال team انسى، ال team قلب لشحاش، كله بده يبش ويعمل انه هو القصة كلها وهو اللعيب وهو المحترف ويجيب الكلات. شوفي تعي انا بحميك، انا شوفي ما الكلات معي، شوفي قديش لعيب. فلاقي كل هالاخبار، خلص العب solo squad وريح راسك. solo squad تمشي على ثلاث قواعد لإله، اللي هن التركيز، سحب الخصم، وال cover يلي تعرف تاخده على خصمك. واللي اهم من هول انه تلعب ببرودة اعصاب وما تعصب او حتى تتلبك من ال team اللي ببش عليك، لانه الشغله بالنهايه كلها لعبه، ما مبشين عليك على الحقيقه هن وحاملين اسلحتهم، هي كلها لعبه. يعني اكثر ما فيها بتحط game جديد start، خلص خلصت. وانتم في شغله مقصرين معي فيها يلي هي ال follow على الانستغرام وال subscribe على اليوتيوب، وهن الروابط بال bio، وما تقصروا معي، وبحبكم كتير و I love you so so much. سلام.